وفي ليلة عودة دوري الأبطال وليالي الشتاء العظيمة، ليالي الشامبيون الشتوية العظيمة، بيرجع لنا ريال مدريد تاني بفوز مثير جدا هناك في ألمانيا من لايبزيج، وينتصر هناك 1-0 بأقدام دياز، إبراهيم دياز بمجهود فردي 100%. ريال مدريد بينتزع هناك انتصار هام جدا 1-0 بدون ما يدخل فيه أهداف. ريال مدريد عشان إصابات وعشان حاجات كتير، ريال مدريد فعلا انتزع هناك انتصار مهم جدا جدا هناك من ألمانيا، من قلب ألمانيا، من لايبزيج هناك، وب1-0 ومجهود فردي بحت. ريال مدريد تقريبا عمل اللي هو عايزه وكل اللي هو احتاجه من الماتش عشان بس يعوض حاجات كتير وتكتمل بس المسيرة في دوري الأبطال أكتر وأكتر، إن هو يفوز هناك، وفاز فعلا بمجهود فردي 100%. مجهود لويس دياز، ومجهود لونين اللي صد كتير جدا. لونين صد بطريقة مش طبيعية، بتصدي يعني ريال مدريد فاز بتصديات لونين، وفاز بمجهود فردي من لويس دياز، وكمان فينيسيوس برضو. يعني تقريبا خط هجومنا كله او هجومنا كله يعتبر مجهودات فرديه بحته، مجهودات فرديه بحته من لويس دياز الجون، او فرصه فينيسيوس اللي جت في العارضه برضو مجهود فردي بحت من فينيسيوس اللي راح ومرقص اللاعب وكان هيجيب جون. ومجهود فردي من لونين اللي شال الكوره، شال كوره وكورتين وثلاثه، شال كور كتير، شال كور وكور خطيره كمان. ريال مدريد راح عمل هو عايزه، راح هناك شخصيه بطل، راح هناك كان مهجوم علينا وجه الجون فينا في الاول واتحسب تسلل، بس بعدها رجعت الدنيا تاني لمجاريها، ورجعنا تاني ماسكين الكوره وبنلعب، ولعبنا كوره على الارض كتير، وبدانا ننقل كوره كتير، وبدانا هم لسه شباب وبرده مفيش خبره دوري ابطال، بس معظم لعيبتنا يعتبروا فيهم خبره كتير، ككروس وكارفخال فقدرنا نكسب. ومجهودات اللعيبه الصغيره كمان الفرديه، ومجهوداتهم الفرديه والمجهود بتاعهم في الملعب، فميكس ما بين حاجات خبرات والمجهود وكمان والمهاره العظيمه اللي عند فينيسيوس وعند ابراهيم وعند رودريجو. فقدرنا نفوز ونكسب هناك. يعني مكسب كان لازم منه، مع ان في الناحيه الثانيه كان عمنا هالاند بيطير، الناحيه الثانيه كان هالاند بيطير حرفيا، مش عارف هو نازل من فوق ولا جاي من تحت ولا منين اصلا. فوق كان نازل من فوق تقريبا، وما طلعش من تحت وبعدين نزل تاني، لا وكان جاي من فوق دايركت. انا مش عارف دي هالاند دي، مش فاهم يعني هو ازاي طلع كده اصلا بالارتفاع ده، وبرجله مش براسه، برجله. وطلع يمكن 2 متر وشويه، 3 متر، طلع فعلا طلع مش طبيعيه. سيبك من الراجل ده مالناش دعوه بيه، ان شاء الله مش هنقابلهم خالص يعني، مش في سكتنا، فان شاء الله ما يبقوش في سكتنا يعني. بس هم برضو هناك فازوا انتصار سهل جدا على كوبنهاجن هناك 3-1، وانتصار ايزي. الشياطين 27 شوطه على المرمى، منهم 11 او 17 اون تارجت. كوبنهاجن شاطت شوطه واحده مع اون تارجت، جاب منه جون، فحاجه في منتهى العشوائيه. المهم نتكلم عن ريال هناك انتصر بشخصيه وخد اللي هو عايزه، وانتصر هناك فوز مهم جدا جدا لماتش العوده اللي لسه في شهر 3 كده مش دلوقتي، بس الانتصار ده كان مهم عشان تضمن على الاقل ان انت جاب هناك جون في ارضهم. بس انا متاكد 100% ان لايبزيج هيجيب جون هنا في البرنابيو، هيجيب جون في مدريد في البرنابيو، هيجيبوا يعني لعيبه حلوه، هجومهم حلو، فرقه حلوه كنص ملعب وكهجوم. بس ولونين بس هو اللي وقف قدامهم النهارده جامد، وقف قدامهم كتير النهارده. فريال مدريد بينتصر، وهناك السيتي برضه بينتصر في اول ليالي الشامبيون الشتويه العظيمه، ورجعت لنا تاني ماتشات الشامبيونز تاني اخيرا. مجهود فردي من دياز، ومجهود فردي من لونين، مجهودات فرديه كالعاده من فينيسيوس. ريال مدريد بينتصر على لايبزيج، وانتظار ماتش العوده، ومبروك المدريديستا كلهم. وان شاء الله في ماتش العوده برضه احنا هنفوز، يعني احنا غالبا ان شاء الله هنفوز، بس هم هيجيبوا جوان عندنا وده متاكد 100% منه. فمبروك المدريديستا كلهم، والسلام.